مرحبا أحبابي الغالين، واليوم شنو غدانا؟ لحمة بعجين. هذا لحمة بعجين مثل ما تشوفون جبناه من الفرن بعد حار، وهذا الطرشي والمعدنوس والليمون والكولا واللبن عيران. وهسه راح أوزع للعيلة، منو يحب البيبسي العيران ويا اللحم بعجين ويجنن ريحته فشي. طبعا من كشفت عنه عبك ريحة كباب شوي. ليش السر؟ لأن خليت لية غنم مفرومة ويا اللحم حتى ينطي ريحة طيبة. هاي حصتي، خذت قطعتين، هذا المعدنوس وصرت عليه الليمون، وحبيت أضيف عليه الزيتون وفلفل حار المخلل، وهذا الطرشي أموت عليه طبعا، هذا عشق عشق. وهاي حصتي وراح آكل، وألف عافية علي وعلى العيلة وعليكم هم. إن شاء الله بالمرات الجاية أكتب لكم الوصفة والمقادير. باي باي.